يقول: صليت في الطائرة ووقفت عند قراءة الفاتحة، ولكن ركعت على كرسي الطائرة، وبعد انتهاء صلاتي أدركت أنه يمكنني أن أركع واقفا، فأعدت الصلاة مرة ثانية، فهل هذا صحيح؟ أولا احرص قدر ما تستطيع أنك ما تصلي في الطائرة. فإذا كنت ستصل إلى البلد التي أنت مسافر لها قبل خروج الوقت لا تصلي في الطائرة. عندما تصل إلى البلد صلي وأنت بهدوء وسكينة، توضأ واستقبل القبلة، صلي صلاة مطمئنة. بعض الناس حريص أن يصلي بالطائرة، يقول يلا قبل عشان فرصة صلي وأنت قاعد. الله غني عن صلاتنا سبحانه وتعالى، فالواحد لا يصير الصلاة ذاك بعض نقطتين جمع على طول وناسة وكذا. الصلاة احنا اللي محتاجينها، نحن الذين نحتاج إلى هذه الصلاة. فلا يحرص الإنسان أن يصلي في الطائرة إلا إذا قدر أنك تستطيع أن تستقبل القبلة، والطائرة فيها مصلى، مكان تصلي قائما وتركع وتسجد صلاة كاملة وكذا. طيب، يعني أذكر في بعض الطائرات، في ركبت طائرة مرة سعودية فيها مصلى، شايلين كرسيين حاطين مصلى، يعني مصلى كامل، يعني صلي فيه جماعة حتى اثنين يصلون جنب بعض. زين، فإذا كان هكذا وتستطيع تستقبل القبلة طيب. أما إذا كان عدم استقبال القبلة، عدم قيام، عدم ركوع عدل، عدم سجود، على شنو؟ إلا في حالة واحدة، إذا كان الوقت سيخرج وأنت ما صليت فرضك. يعني صارت فينا مرة طلعنا بالطائرة الساعة 2 ليلا، نصل مع شروق الشمس، يعني طالع الشمس، يعني لازم تصلي في الطائرة. هذا الآن مضطر أنك تصلي في الطائرة، لأنه سيخرج الوقت قبل أن تصل الطائرة، ما في مجال لأن تصلي في الطائرة هنا. هذا موضوع آخر. هنا تصلي تستقبل القبلة قدر ما تستطيع، تستقبل القبلة ثم تقرأ الفاتحة وأنت واقف. إذا كان في مجال تصلي خلف الطائرة سجود وركوع هذا هو المطلوب. إذا لم يكن هذا ممكنا فتقف وتركع وترفع، في السجود تجلس على الكرسي، لكن تستقبل القبلة حتى لو القبلة بظهرك، تدور على اللي وراك تقول له مساك الله بالخير، عن إذنك بصلي، الله أكبر، ولا تخز، غمض. زين، صل واركع وكذا، وفي السجود اجلس على ركبك مثلا وارفع مرة ثانية. المهم صل صلاة صح، ولا تحرص انك تصلي في الطائرة الا عندما تتضايق، غير هذا لا تصلي في الطائرة. والله اعلى واعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.